السلام عليكم أصدقائي الطلبة. مرحبا بكم في الشين يوتيوب ايكو ستودنت. تعطلت عليكم ما حطيتش الفيديو، كانوا عندي شي ظروف. المهم نكملو داكشي اللي كنا بدينا. وصلنا لهاد لو سيستيم بينال. هاد السيستيم بينال هو c'est sur ce système que notre législation repose depuis près d'un siècle pour protéger la fonction du chèque en tant qu'instrument de paiement à vue. على أساس هاد النظام التشريع ديالنا كان كيعتمد لمدة قرن باش يحمي هذيك المهمة ديال الشيك كأداة ديال الأداء. C'est sur la base de cette idée que repose tout l'arsenal répressif du chèque avec toutes ses infractions et ses sanctions. على أساس هاد الفكرة هادي كتمحور كاع داك السيستم اللي كي الزجري، النظام الزجري ديال الشيك مع المخالفات ديالو والعقوبات اللي كيوالموهم. Les infractions en matière de chèque. Contrairement aux autres effets de commerce qui sont soumis aux règles de droit commun en cas de fraude, خلافا لهذوك les effets de commerce الآخرين اللي كيكونوا خاضعين القوانين ديال القانون العام، إلا كان شي فرود، شي تزوير. Généralement, on recherche les éléments de l'escroquerie. غالبا كنقلبوا على دوك الوسائل ديال التزوير ولا ديال الاحتيال ولا ديال النصب. Le chèque se singularise par des infractions spéciales. الشيك كي يتفرد بجرائم اللي خاصة به هو. perfectionné اللي تم فحال ولات عنده قيمة أكثر par le داهير ديال 1939 والكود بينال ديال 1962. وتمت إعادة البيرفكسيونمون ديال الشيك par le code de commerce de 1996 avec d'importantes modifications. أهم les infractions اللي كاينين بالنسبة للشيك sont celles relatives à la provision. يعني واش هذوك الفلوس اللي في الشيك كاينين في الحساب ولا لا. Il s'agit de ce que le code a appelé l'omission de constituer. يا إما كتنسى ما كتكونش عندك، ما كتحطش الفلوس ديال داك الشيك، ou de maintenir la provision. ولا مثلا عطيتي الفلوس وكانوا عطيتي واحد الشيك بواحد القيمة ديال مثلا 100 وكانت عندك هذيك 100 في الكونت ولكن ما خليتيهاش، tu ne la maintiens pas، ما خليتيهاش في الكونت. هذه هي maintenir، خدمتي بها. يعني الوقيته اللي غادي يجي مول داك الشيك باش ياخد داك 100 ما غيلقاش هذيك لا بروفيزيون. هذه حتى هي انفراكسيون. دو لوبوزيسيون، ملي كيطيح لك واحد الشيك كدير اوبوزيسيون باش إلا لقى شي واحد ومشى يصرفو ما كياخدش داك الفلوس ديالو. هاد لوبوزيسيون راه كنقدروا نديروها حتى لاكارت بونكير. اي دو لاكسبتاسيون او لاندوسمون دي شيك سون بروفيزيون، ولا موافقة ولا تظهير ديال شيكات اللي ما فيهمش لا بروفيزيون. أول infraction l'omission de constituer ou de maintenir la provision. إما كتنسى باش تحط الفلوس ولا كيكونوا داك الفلوس ولكن ما كتخليهمش، كتمشي تخدم بهم، كيجي داك مول الشيك يتخلص الفلوس ديالو ما كيلقاهمش، خديتيهم نتا. Il s'agit de la fameuse émission de chèques sans provision. هذه هي ديك الانفراكسيون المشهورة ديال الشيك sans provision اللي ما عندوش
la provision du Dahir de 1939, qui est l'infraction la plus courante en matière, هي l'infraction اللي كتوقع بزاف en matière de chèque. Par sa nouvelle formule, الصيغة ديالو الجديدة، المشرع في 1996 a complètement modifié la physionomie de cette infraction. المشرع بدل كاع داك المفهوم ديال هاد الجرائم اللي مخالفات اللي كيتعلقوا بالشيك بدون رصيد. alors que les articles 70 ديال الطاهر 1939 et 543 ديال الكود بينال ديال 1962 سانكسيون هاد المادة 70 من هاد الظاهر والمادة 543 من الكود بينال سانكسيون كيعاقبو شكون؟ سولوي هداك دو موفيز فوا اللي عن قصد، عن نية مسبقة ونية خايبة، ايمي ان شيك سون بروفيزيون، دار الإصدار ديال واحد الشيك وما عندوش الرصيد، بريالابل et disponible ou avec une provision inférieure ou au montant de chèque. كتعاقب هاد المادة 70 و 543 كيعاقبوا الشخص اللي بنية بسوء نية كيدير الإصدار ديال واحد الشيك sans provision préalable، ما كيكونش فيه الرصيد القبلي، et disponible وكتبقى واجدة في الوقت اللي كيبغيها مول الشيك ياخد الفلوس ديالو، ou avec une provision inférieure au montant de chèque، ولا واحد البروفيزيون داك الرصيد كيكون قل من داكشي اللي داير هو في الشيك. هاد الناس كلهم كيعاقبهم هاد المادة 70 من الظاهر والمادة 543 من القانون الجنائي. L'article 316 du nouveau code، النوفو كود اللي دار في 1996 انكريمين كتعاقب لو تيرور كي اومي اللي نسى، هداك الشخص اللي نسى دو كونستيتوي، يا اما يعمر الكونت ديالو او دو مانتونير ولا يخلي داك الفلوس في بلاصتهم. علاش؟ حيت خلص واحد السيد بواحد الشيك اللي القيمة ديالو هي داك الفلوس، خصو يخلي داك الفلوس في الكونت. La provision du chèque en vue de son paiement à présentation، كتعاقب هذاك اللي نسى ما عمرش الشيك ديالو ولا ما عمرش الرصيد ديالو بالمونطون ديال داك الشيك، ولا ما خلاش الفلوس ديال داك الشيك في بلاصتهم باش مول الشيك ملي يمشي يتخلص يلقى الفلوس واجدة. كتعاقب هاد الناس. هاد الارتيكل 316 ديال نوفو كود. كان واحد التغيير ما بين الظاهر والكود بينال حتى لهاد الكود ديال 1996، كان واحد الاختلاف، واحد الشونجمون. Ce changement de formule soulève des observations d'une extrême importance. كاين واحد الملاحظات اللي عندهم واحد القيمة مهمة. أول حاجة disparition de l'élément moral، إلغاء هذاك الجانب المعنوي ولا داك الجانب الفكري. في الأول هاد الكود وبينال الظاهر قالوا دو موفيز فوا، ولكن هذا ديال 1996 مدواش على لا موفيز فوا، قال لو تيرور كي اومي مدواش على لا موفيز فوا. لو كود a purement et simplement supprimé la mauvaise foi en tant qu'élément constitutif de cette infraction. هاد الكود هذا حيد داك سوء النية كاع اللي كانت هي الشرط باش تعتبر بأنك درتي داك المخالفة. lorsque la provision fait défaut، مني ما كيكونش الرصيد عندك في البنكة وكتدير واحد الإصدار ديال واحد الشيك، le tireur n'est plus censé être de mauvaise foi. هداك اللي دار الإصدار ديال داك الشيك ما كنبقاوش نقلبو واش دار داك الشيء عن سوء نية ولا عن حسن نية. Il est passible des peines de l'article 316
même s'il est de bonne foi كيكون معرض لهذوك العقوبات ديال المادة 316 واخا هو عن حسن نية دار الإصدار ديال داك الشيك. هذا الاختلاف الأول. مبقاتش هذاك ليليمون مورال اللي هو لا موفيز فوا. Il s'agit là d'une innovation législative sans précédent. هذا واحد التشريع جديد اللي ما كانش عنده شي حاجة قبل فحالو. Mais en réalité, il ne s'agit guère d'une nouveauté pour la pratique puisque les tribunaux n'ont jamais distingué l'intention criminelle de l'acte matériel. ولكن في الواقع ما كتعتبرش هذه واحد شي حاجة جديدة. علاش؟ حيت في لا براتيك المحاكم ما كيقدروش يعرفوا هذيك النية الجرمية ديال هذاك لاكت اللي دار اللي تم الإصدار ديالو اللي هو الشيك. بور لا جوريسبرودونس بالنسبة للفقه والاجتهادات القضائية la mauvaise foi a toujours consisté dans le seul fait de la connaissance par le tireur de l'absence, de l'insuffisance ou de l'indisponibilité de la provision. بالنسبة لهاد الاجتهادات القضائية هاد سوء النية دايما كيلخصوه في معرفة صاحب الشيك بعدم تواجد لابسونس ولا عدم اكتمال ولا عدم ولا لانديسبونيبيليتي ما موفراش هذاك الرصيد اللي كاين في داك الشيك. Autrement dit, la seule absence de la provision pour le paiement du chèque constituait une présomption de mauvaise foi. بطريقة أخرى الغياب ديال الرصيد باش يتخلص مول الشيك في داك الشيك ديالو كيمثلو دليل على سوء النية. Mais encore, l'article 316 a employé le terme d'omission de constituer la provision. هذا الارتيكل ديال هذا الكود هذا النوفو كود ديال 1996 دوات لينا على l'omission de constituer la provision. يعني نسى ما عمرش الكونت ديالو بهذوك الفلوس اللي دار في الشيك. اور اون اوميسيون ولكن النسيان بسيكولوجيكمون بارلون الى دوينا بطريقه فيزيولوجيه est dépourvu de toute volonté de commettre l'infraction. l'omission الى دوينا عليها بسيكولوجيكمون راه كتكون مجرده من هذيك الإرادة ديال شي واحد بغى يدير واحد المخالفة. يعني أي واحد حصل يقول لك أنا راني نسيت، يعني أنا راه ماشي دو موفيز فوا، أنا راني غير نسيت. دونك l'absence de la provision عدم تواجد هذاك الرصيد est devenu purement et simplement une infraction. عدم التواجد ولا infraction par omission et une simple par omission. إلا نسيتي واخا تنسى كتعتبر مخالفة et une simple négligence. نسيان اللي هو إهمال صغير ولا imprudence ما رديتيش البال de la part du tueur من طرف هذاك صاحب الشيك le rend passible des peines de l'article 316. كيردوه معرض لهذوك العقوبات ديال المادة 316. changement الثاني disparition des concepts à connotation temporelle. الإلغاء ديال هذوك المفاهيم اللي كيدويو على الوقت. كيفاش؟ Le nouveau texte ne prend plus en considération l'existence d'une provision préalable. هذا النوفو كود مدواش لينا على une provision préalable à l'émission. يعني ماشي قبل ما دير الإصدار ديال الشيك خاص الفلوس يكونوا ديجا محطوطين. لا مدواش لينا النوفو كود على la provision préalable à l'émission. يعني الوقيته اللي تكون كتصاوب في الشيك قبل من هذيك الوقيته خاص الفلوس يكونوا محطوطين. لا لو نوفو كود مدواش لينا على هاد القضيه. C'est-à-dire que le législateur n'exige plus que la provision soit constituée dans le compte avant l'émission de chèque. المشرع
مبقاش ملزم بأن داك الرصيد خصو يكون متوفر قبل ما دير الإصدار ديال الشيك. Par conséquent, le délit ne sera réalisé que si la provision fait faute au moment de la présentation du chèque au paiement. يعني ما غيكون المشكل إلا هذيك لا بروفيزيون ما كانتش موجودة في الوقيته ديال تقديم هذاك الشيك للأداء. يعني مبقاتش ضرورة خصها لا بروفيزيون تكون préalable à l'émission. Par contre, il est étonnant de voir l'article 316 exiger de maintenir la provision. ولكن في نفس الوقت غادي نتعجبو من هاد المادة 316 اللي زمات على هداك لو تيرور دو مانتونير لا بروفيزيون باش يخلي داك لا بروفيزيون محطوطة في الكونت au moment où l'infraction n'est constituée que lors de la présentation au paiement. علاش المشرع لزم على صاحب الشيك باش يخلي داك لا بروفيزيون محطوطة تماك ما يقيسهاش، الور كو المخالفة حنا ما غنقدروا نقولوا بأن راه هاد الشخص دار مخالفة إلا الوقيته ديال البريزونطاسيون أو بايمون. مني كيمشي الشخص المستفيد من داك الشيك يدي الشيك باش يتخلص فيه وما كيلقاش البروفيزيون، تماك فين كتولي عندنا كنعرفوا بأنها كاينة مخالفة. ولكن باش نقولوا لهداك مول الشيك لا tu dois maintenir la provision هادي شوية في شكل. Or, l'obligation de maintenir la provision n'est autre que l'interdiction faite au tireur de retirer la provision après l'émission. هاد الإلزامية ديال الإبقاء على داك الرصيد راه ما هو إلا واحد المنع اللي دار لصاحب هداك الشيك باش يجبد الفلوس ابري ليميسيون. يعني مني يدير الإصدار ديال الشيك ما يبقاش يهز هذوك الفلوس من الرصيد ديالو. يعني بحال ولاو داك الفلوس ديال داك صاحب الشيك، واخا هو داك صاحب الشيك المستفيد من الشيك يقدر دوز حتى واحد 10 أيام 20 يوم شهر، يقدر يدوز واحد الوقت عاد يمشي يدي داك الشيك باش يتخلص فيه. دونك comme la provision ne doit exister qu'au moment de la présentation، ملي هذاك الرصيد كيهمنا حنايا يكون موجود في الوقيته ديال البريزونطاسيون، الوقيته ديال التقديم ديال داك الشيك للأداء. on en déduit que le délai de retrait n'a plus aucune raison de figurer dans le texte. غادي نستنتجو بأن هاد لو ديلي دو روتري، يعني ملي كدير الروتري من مورا ليميسيون ما كتخليش tu ne maintiens pas هاديك لا بروفيزيون، كنستنتجو بأن هاد لو ديلي n'a plus aucune raison، ما بقات عنده حتى شي قيمة de figurer dans le texte باش يبقى في هاد le code le nouveau code sous forme d'obligation de maintenir la provision، على شكل إلزامية إبقاء هذاك الرصيد في بلاصتو ما تقيسوش. شفنا هاد الانفراكسيون الأولى اللي هي l'omission de constituer ou de maintenir la provision. الفيديو الجاي إن شاء الله نشوفو هاد l'opposition irrégulière. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي دويت عليه اليوم. كان عندكم شي تساؤل طرحوه عليا لتحت في لي كومونتير ولا في لاباج فيسبوك ايكو ستودنت، نجاوبكم في اقرب وقت. كنتمنى لكم كامل التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.